راسك في جهة اخرى كاع ما غترجع للدار. شنو هو انا اللي نضيع في هذه العلاقة؟ نشري الدار ونفرشها ونأتتها وفي الاخر نخليها ونزيد. السي محمد اش شريتي؟ راه حنا عكارين كتنسى. كارين الدار والتلفازه. انا اللي شارياها. وشكون كيتفرج فيها؟ ياك انت كتفرجي في التليفون والناموسيه. شاري جهتك وتا دابا خويا هز الناموسيه وسير، انا مسامحة لك، الا من جهتي انا مسامحة في جهتي. والفران. والفران ياك جابوا لي علال ولد خالتي زهور في العرس، تشلك فيه. واش علال كان في العرس؟ شكون عرض عليه؟ عنده الزهر لقاني فوق العماريه ما كون هوت لي. ايوا حدك تما، عائلتي بزاف عليك توصل ليهم. علاش ساكنين بعاد؟ لا هما طوال وانت قصير، وتا دابا من هاد الهضرة كاملة خويا اللي نطولوا ونقصروا، قول لي اش بغيتي. بغيت حقي في الدار. والله ياخذ فيك الحق صالح، عطيني كاس الماء نشرب. دابا كاس الماء نجيبو لك في الكاس اللي شريتي انت ولا الكاس اللي شريت انا؟ ما بقيتش باغا نشرب، انا باغا نشري راحتي. ها الفلوس بداو تيبانوا. واعطيني اتساع خليني نسخف على راحتي. دابا واش راحتك بغيتي تشريها ولا تسخفي فيها؟ والله ياخذ فيك الحق صالح، شو كي رديتيني شو كي عديني، شوف شوف. تكملي معنا الهضرة عاد سخفي. بنادم سخيف. صافي بقيتي على خاطرك، احنا قسمنا الدار. يلا دابا واش شد جهتك وما تدورش ليا بجهتي. شفتك بحال درتي لي خاوية في عمره. لا وهنا بغيت نخرج، منين غنخرج الباب جا في جهتك؟ ودبر جهتك، انا بابي ما تخرجش منه. او حتى انا ما نخرج ما ندخل، راه الحبس وفيه البيبان. واش بغيتي نديرو؟ نقسموا الباب على جوج. واش تتسطيتي؟ واش انا غندير جوج بيبان في دار وحده؟ هي على هاد الحساب اخويا نخلصوا جوج كراوات. واخا لا، وإلا جا عندي شي واحد دق عليا شكون اللي غيحل ليه؟ انا. علاش؟ حيت الباب جا من جهتي. وشكون قال لك انا لا حلي عليه؟ انا ما باغي نشوف حد. وزيدوا لاش حليتي باش عرفتيني انا كاين هنا ماشي على برا؟ واش تمستوه ولا مالك؟ راه باب واحد اللي كاين رانا ساداه عليك. وانت خديتي جيت الباب وجيت الشرجم وجيت الكوزينة. او وما حدك حاضيني وسيدي ربي عاطيني. اش خلى اخويا بلال الله يخلي لي صحيحتي وجيبي، اما الباقي غير روايات. وشريكي هستا لا فيستا، ها شريكي شريكي دنيا غدارة. واش كاين شي غداره قدك مخليه ليا جهة الماريو وفيه غا حوايجك سراولك كلهم طوال؟ غدي عاد الخياط يكففهم لك. وراه بغيت نديهم ولكن ما عنديش الباب منين نخرج. اصلا انت خرجتي من خاطري شحال هذا. لا لا الساعة انا باغي نخرج على الزنقة. اش يا الزنقة هي اللي ما عندكش منين تخرج ليها. ودابا نخرج لك فاس. وانت راه خارج عليك فمك. وانتي خارجين عليك صحاباتك. وانت غتخرج معايا العيب. لا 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 باغي نخرج من حياتك. واش تي الدار وحياتي هما اللي ما غتخرجش منهم. وعلاش؟ حيت بجوجهم عندهم باب واحد.